عايزه اسالكم سؤال بصراحه في الموضوع ده. انتوا مش حاسين او ما فكرتوش لحظه ان يعني حياتي كلها كده قدام الناس، بغض النظر عن ان انا عايزه ابقى مشهور؟ يعني ما تزعلوش مني، اوكي؟ يعني انا بحس ان ده كده مش معقول، حياتي كده انعدام للخصوصيه يعني. بس في حاجات معينه، يعني في حاجات ما ينفعش ان الناس تعرفها عننا، مش كل حياتنا احنا الناس بننزل اللي عارفاه. احنا عايزينه بس في صدف بتحصل مثلا، فغصب عني المشكله خلاص كبرت والناس لازم تعرفها، عشان الناس لازم تعرفها، بحيث ان هم عارفين عننا حاجات كتير، بحيث ان احنا لو غبنا الناس دي حقها علينا ان هي تعرف احنا فين او بنعمل ايه او ليه ما بقيناش مع بعض دلوقتي. معظم اصلا الناس فضوليه، يعني مثلا لما بيحصل مقلب او بيحصل مشكله بيبقى عندهم استعداد ان هم يعملوا اي حاجه عشان يعرفوا ايه اللي بيحصل، اللي هو بيبعتوا لنا بقى طب انتوا عملتوا ايه بعد المشكله، ايه اللي حصل، ليه في ناس بتحبك بجد اللي هي عايزه تطمن عليك انت حصل لك ايه، هي بتشارك، هي حياتك هي بتشاركها معاك، فعايزه مثلا ناقصهم حاجه معينه في حياتهم فهم بيكملوها بالناس اللي بتحبهم، مش شرط احنا بنتكلم عن مجال السوشيال ميديا عامه يعني. طيب ان هم بيشوفوا الحاجه دي ناقصه فيهم، فانتوا مثلا اتشكلتوا النهارده، لا انتوا تتصالحوا وورونا وانتوا بتتصالحوا، طب جيب لها هديه وورينا انت جبت لها هديه عامله ازاي كده. والموضوع ده طبعا مكلف ورخم، انا فاهم. اكيد مكلف، بس بدل حاجه انا بحبها لمراتي، اصل انا بعمل ده لمراتي مش لحد، تستاهل كل خير. فده حاجه بتفرحني ان انا بشوفها فرحانه. طب هو ده اللي انتوا بتعملوه دلوقتي ولا في حاجه تانية، شغل يعني في شغل تاني غير السوشيال ميديا انتوا؟ يعني احنا بصي السوشيال ميديا حلوه وكل حاجه، بس مش هتكفينا ان احنا نمارس حياتنا طبيعيه، فبرضه احنا بنفكر ان احنا نعمل مشروع مع بعض احنا الاثنين يكون برضه امان غير السوشيال ميديا وكده، يعني مش هنسيبها بس يكون في حاجه جنبها ان هي تساعدنا تأمن المستقبل يعني. لان اكيد هي مش هتوفر لنا كل اللي احنا عايزينه، خصوصا اللي هو لو في شغل تاني جنب السوشيال ميديا. انا اصلا تمريض وهي بتعمل حاليا ريفيوهات ودعايه مثلا بيدجات وحاجات من دي، فبتعمل لهم ده بجانب السوشيال ميديا، كله مربوط ببعضه. بس انا اللي مجالي مختلف شويه، اللي هو مجال التمريض. الناس ممكن تستغرب ان انا تمريض وبعمل صانع محتوى، اللي انا بعمل فيديوهات كوميدي ومقالب وكده، بس ده حاجه وده حاجه. طيب عايزين نتكلم عن نقطه بقى مهمه. احنا عرفنا ان في انتقاد منه بناء ومنه انتقاد يعني مش مطلوب ان احنا نهتم بيه، مش بذكره اصلا. هنتكلم بقى عن عكس الانتقاد، الدعم. كلمني عن الدعم بالذات من ناحيه الاهل، يعني الاهل تقبلوا الفكره دي ازاي؟ انا بالنسبه لي الاول الاهل طبعا لا شوف لك شغل حاجه كويسه، دي حاجه مش هتكون مثلا مفيش دعم اساسا. لا في الاول في الاول عشان لسه مش فاهمين الحاجه دي. اعتقد ان الدعم الجمهور، انتوا معتمدين اكتر على الجمهور، يعني هو لا بس انا بتكلم في حته، انا عارف طبعا ان الاهل في الاول هو فرق ثقافات، كان في ان هم عشان مثلا جداً. كبار في السن شويه، فبالنسبه لهم السوشيال ميديا ديت حاجات للصغيرين، انتوا لا شوف لك حاجه او مش شغل شايفين هي مش امان. انا بتكلم بعد ما شافوا نجاحكم. لا بقى في طبعا دعم جامد، وبقى بيعملوا معانا فيديوهات بقوا مؤمنين بالفكره. طبعا. يعني اللي هم مثلا ما يعرفوا ان احنا بنعمل حاجه كويسه، او مثلا بيشوفونا في حاجه، يعني احنا مثلا ناس حبانا بيشوفونا مثلا واحنا في الشارع، الناس بتوقفنا بتتصور معانا، بشوف بقى في عينهم الفرحه ان ده ابني، انا فخوره ان الناس بتشوفك كده وبيسالوا عليك معايا وكده يعني. طب ممكن سؤال بقى؟ اتفضلي. هو انتوا ممكن تعملوا اي حاجه مقابل الترند والفلوس؟ لا اصل احنا ما بنقولش للحاجه اطلعي ترند، مش بمزاجنا. يعني احنا ممكن نتفق مثلا مع بعض انا ولو هنعمل مثلا مقلب في حد، او هنعمل حاجه عاديه مش شرط مقلب وكده ان هي تطلع ترند وما بتطلعش، وممكن فيديو عادي. لا اقصد يعني حاجه تبقى يعني مش مناسبه، ان انا ما اقلش من نفسي في حاجه عشان مقابل فلوس. بالظبط. اصل الناس انا كده هخسر جمهور مش هكسب جمهور، انا عايز اكسب جمهور مش عايز اللي هو اخسر حد. هو المقصود في سؤالها انه لو اتعرض عليك عرض معين وشايف انه بمبلغ وقدره، هل هتقبل بيه، ولا هل انتوا بتعملوا دراسه للحاجات اللي انتوا بتنشروها الاول؟ لا لازم لا طبعا. يعني مثلا لو جالكم عرض كويس جدا، تمام، هل اول حاجه بتبصوا لها هو ده جاي بمبلغ كام، او اللي هجنيه ايه، ولا بتشوف انت هتقدم ايه والمحتوى ده بتعمل عليه دراسه الاول؟ لازم طبعا اعمل عليه دراسه، لان اللي بيشوفنا كل الفئات، في اطفال في ناس كبيره، فلازم ان احنا نكون قدوه ليهم، مش اللي احنا نعمل لهم اي حاجه مقابل الفلوس. اصل الفلوس مش دايما، حب الناس والشهره هي اللي دايما معانا، واحنا اصلا داخلين المجال بره عن الفلوس، احنا داخلين عشان نتشير ويكون لنا جمهور اللي هو في ظهرنا دايما، دعم لينا.
لكن انا اعمل حاجه مثلا خارجه او حاجه مش كويسه عشان ترند ومقابل ان انا اخسر قدامها جمهور، لا مش هعملها. ايه اكبر فئه بقى بتتابعكم؟ الاطفال جمال جدا اللي احنا في الشارع الاطفال والشباب اكتر، بس يعني مش أنا الاطفال الصغيرين. بيتهيألي الشباب اللي مقبل على الجواز بس بيشوف انا بقى بالنسبه الحياة لي اللي جاية. اللي بيفرحني في الجمهور بتاعنا او اللي بيتابعنا الاطفال، لانهم صغيرين مش فاهمين معنى ان هم يشوفوكي في الشارع يقول لك احنا بنحبك بنتابعك، فده حاجه كبيره. الكبير فاهم هو بيعمل ايه، لكن صغير ومتابع وعارف كل اللي احنا بنعمله. بالنسبه انه محتوى كابلز فانتوا بتتابعونا فئه صغيره قوي، فده يعني احنا مش بنعمل حاجه حلوة اطفال أوي. اللي هو كرتون وحاجات، لا احنا بنعمل محتوى كوميدي اللي هو مقالب بس في بعض الاطفال فاهماه وكده، وحباه. فده حاجه حلوه اللي احنا بنشوف ده منهم هم. لا وحاجه ذكيه جدا طبعا، انت بتربي جيل جديد طبعا، فلازم اعمل لهم حاجه ان طب هي ارجوك تكون خلي هادفة. بالك بقى وانت بتربي لا، جيل ما هو جديد يعني ارجوك. لا، ما انا بعمل حاجه والله، احنا مقالبنا او هزارنا بيكون في محتوى اللي هو ماشي في الحدود. كل الناس طبعا تنفع لازم في تشوف. الحدود. طيب عايزين نسال برضو سؤال تمام. مهم جدا. انت اتكلمت عن ان الانتقادات بتتعاملوا معاها ازاي، واتكلمت عن ان الدعم جه مؤخرا مش في الاول. تمام. طيب ده من ناحيه الاهل ومن ناحيه الجمهور، انتوا بقى بتدعموا بعض ازاي في الحاجه دي؟ انا بالنسبه لي بشوفها دايما ان انا لازم اكون احسن من كده، وهي بتشجعني انها شايفه فيا ان انا بعرف امثل، هي نفسها ان انا اكون ممثل، هي مش حابه ده لنفسها بس حابه لي، فدايما بلاقيها بتدعمني. انت ممكن تعمل كده هتبقى احسن، ممكن لو هتعمل مقلب في حد بالطريقه ديت شايفاك هتكون عليك احسن. هو انتوا شغالين بنفسكم بس ولا معاكم فريق عمل او لا حاجه؟ انا لوحدي، لا احنا لوحدنا نفسنا بس. يعني انا لما بعمل فيها مقلب انا بعمل المونتاج بتاعه وبظبط كل حاجه، والعكس لما بتعمل المقلب فيها بتظبط كل حاجه لوحدها. لو بقى هنعمل في ناس تانية بنقعد مع بعض احنا ونتفق بقى ونكتب سكريبت هنعمل كذا كذا، لو في صحابنا لو في اهلنا. فالموضوع حلو يعني، الموضوع طب مسلي. بما ان الموضوع حلو يعني عاوزين مشهد كده هنا. هنا دلوقتي دلوقتي يعني انا عارف ان انا حطيتكم في ورطه، لا بس عادي. انا حابب الورطه دي جدا. مقلب عادي. تمام. واي مشهد تشتركوا فيه انتوا الاثنين. تمام ماشي. على فكره انا قلت لك انا اللي هتكلم الاول مش انت. يعني ايه تتكلم الاول؟ اصل انت واخده الكاميرا كل شويه عماله تتكلمي ولكن قاعد انا مش فاهم. هي الناس حباني وحابه ان هي تتكلم معايا انا. والله ايوه احنا جايين احنا الاثنين على فكره. لا انا اصلا اللي شهرتك، انت المفروض انت تقعد ساكت وانا اللي هتكلم. انت ولا بتعرفي تتكلمي ولا بتعرفي تعملي اي حاجه. يعني ايه؟ يعني ما بتعرفيش تتكلمي انا خدتك معايا كده بس وعمال على تحكي ومستفزه، اصلا غلطان انا جيت معاك اصلا. مش فاهم انا ده، ما تحكيش بعد اذنك. انا شايف ان المشاهد بتيجي معاكوا ارتجال. ايوه ما بتبقوش محضرينها لا، اصلا. هو كده. طب دي مصداقيه كبيره يعني. والله في ثانيه واحدة. احنا مش متفقين معاكم لا حتى على والله المشهد ده. لا. هي بتيجي كده. يعني طبعا انتوا نورتونا جدا ربنا جدا. يخليك، تسلم. عايزين نختم الفقره بحاجه تنصحوا بيها الشباب اللي عاوز يعمل حاجه على السوشيال ميديا، يعملها ازاي ويبدا منين؟ بص السوشيال ميديا او غيرها اي حاجه، لو شايف حلمك في حاجه كمل وابعد عن الناس اللي هي عايزه توقفك. يعني احنا حياتنا مش ورديه طول الوقت، وممكن برضو هتلاقي ان في حاجات كويسه. السوشيال ميديا دول مش مبسوطين طول الوقت، في حاجات برضو بتحصل في حياتهم وفي ناس بتضايقهم وفي ناس عايزه ان هم ما يكملوش. لا ارمي كل ده ورا ظهرك وكمل واسعى، حتى لو مش السوشيال ميديا اي مجال تاني، فعشان توصل لحلمك. لان الناس بتشغل بالها دايما ببعض، فحاول ان انت تركن كل ده على جنب وركز في هدفك وحلمك بس، واهم حاجه قرب من ربنا قوي عشان هو ده اللي هيوقف الناس جنبك. والله بجد طول ما انت قريب من ربنا وبتصلي وعارف ربنا كويس هتلاقي كل حاجه متسهله معاك، هتلاقي الفيديوهات بتجيب مثلا فيو عالي، هتلاقي مثلا الناس بتحبك، متابعينك بيزيدوا، فكل ده ظابط معاك انت. بس دي الفكره كلها، انك عايز تعمل حاجه اعمل حاجه هادفه الناس تستفاد منها، ما تعملش اي حاجه مقابل الترند وان الناس تنتقدك عليها عشان تقول انا اتشهرت بالانتقاد. لا، اتشهر بحب الناس احسن. دي الفكره.